بسم الله الرحمن الرحيم. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم الرحمن الرحيم. بديع السماوات والأرض من جميع ظلمي وجرمي وإسرافي على نفسي وأتوب إليه. أستغفر الله ربي من كل ذنب أذنبته عمدا أو خطأ سرا أو علانية وأتوب إليه. من الذنب الذي أعلم ومن الذنب الذي لا أعلم إنك أنت علام الغيوب. إنك أنت علام الغيوب وستار الغيوب وغفار الذنوب ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أستغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. اللهم إني أستغفرك لكل ذنب قوي بدني عليه بعافيتك أو نالته قدرتي بفضل نعمتك أو بسطت إليه يدي بتوسعة رزقك أو احتجبت فيه من الناس بسترك أو اتكلت فيه عند خوفي منه على أناتك ووثقت من سطوتك علي فيه بحلمك وعولت فيه على كرم عفوك. فصل على محمد وآله واغفره لي يا خير الغافرين. اللهم واستغفرك لكل ذنب يدعو إلى عظمك أو يدني من سخطك أو يميل بي إلى ما نهيتني عنه أو ينآني عما دعوتني إليه. فصل على محمد وآله واغفره لي يا خير الغافرين. اللهم واستغفرك لكل ذنب يدعو إلى الغي ويضل عن الرشد ويقل الرزق ويمحو البركة ويخمل الذكر. فصل على محمد وآل محمد واغفره لي يا خير الغافرين. اللهم واستغفرك لكل ذنب يصرف عني رحمتك أو يحل بي نقمتك أو يحرمني كرامتك أو يزيل عني نعمتك. فصل على محمد وآل محمد واغفره لي يا خير الغافرين. اللهم واستغفرك لكل ذنب تبت إليك منه وأقدمت على فعله فاستحييت منك وأنا عليه رهبتك وأنا فيه ثم استقلتك منه وعدت إليه. فصل على محمد وآل محمد واغفره لي يا خير الغافرين.
اللهم وأستغفرك لكل ذنب لحقني بسبب نعمة أنعمت علي فقبيت بها على معصيتك وخالفت بها أمرك وقدمت بها على وعيدك فصل على محمد وآل محمد واغفره لي يا خير الغافرين. اللهم وأستغفرك لكل ذنب سبق في علمك أني فاعله بقدرتك التي قدرت بها على كل شيء فصل على محمد وآل محمد واغفره لي يا خير الغافرين. اللهم وأستغفرك لكل ذنب حللت به عقدا شددته أو حرمت به نفسي خير وعدتني به فصل على محمد وآل محمد واغفره لي يا خير الغافرين. اللهم وأستغفرك لكل ذنب دعتني الرخصة فحللته لنفسي وهو فيما عندك محرم فصل على محمد وآل محمد واغفره لي يا خير الغافرين. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم الرحمن الرحيم بديع السماوات والأرض من جميع ظلمي وجرمي وإسرافي على نفسي وأتوب إليه. أستغفر الله ربي من كل ذنب أذنبته عمدا أو خطأ سرا أو علانية وأتوب إليه من الذنب الذي أعلم ومن الذنب الذي لا أعلم إنك أنت علام الغيوب وستار الغيوب وغفار الذنوب ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أستغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. اللهم إني أستغفرك لكل ذنب قوي بدني عليه بعافيتك أو نالته قدرتي بفضل نعمتك أو بسطت إليه يدي بتوسعة رزقك أو احتجبت فيه من الناس بسترك أو اتكلت فيه عند خوفي منه على أناتك ووثقت من سطوتك علي فيه بحلمك وعولت فيه على كرم عفوك فصل على محمد وآله واغفره لي يا خير الغافرين.
اللهم وأستغفرك لكل ذنب يدعو إلى عظمك أو يدني من سخطك أو يميل بي إلى ما نهيتني عنه أو ينآني عما دعوتني إليه، فصل على محمد وآله واغفره لي يا خير الغافرين. اللهم وأستغفرك لكل ذنب يدعو إلى الغي ويضل عن الرشد ويقل الرزق ويمحو البركة ويخمل الذكر، فصل على محمد وآل محمد واغفره لي يا خير الغافرين. اللهم وأستغفرك لكل ذنب يصرف عني رحمتك أو يحل بي نقمتك أو يحرمني كرامتك أو يزيل عني نعمتك، فصل على محمد وآل محمد واغفره لي يا خير الغافرين. اللهم وأستغفرك لكل ذنب تبت إليك منه وأقدمت على فعله فاستحييت منك وأنا عليه رهبتك وأنا فيه ثم استقلتك منه وعدت إليه، فصل على محمد وآل محمد واغفره لي يا خير الغافرين. اللهم وأستغفرك لكل ذنب لحقني بسبب نعمة أنعمت علي فقبيت بها على معصيتك وخالفت بها أمرك وقدمت بها على وعيدك، فصل على محمد وآل محمد واغفره لي يا خير الغافرين. اللهم وأستغفرك لكل ذنب سبق في علمك أني فاعله بقدرتك التي قدرت بها على كل شيء، فصل على محمد وآل محمد واغفره لي يا خير الغافرين. اللهم وأستغفرك لكل ذنب حللت به عقدا شددته أو حرمت به نفسي خير وعدتني به، فصل على محمد وآل محمد واغفره لي يا خير الغافرين. اللهم وأستغفرك لكل ذنب دعتني الرخصة فحللته لنفسي وهو فيما عندك محرم، فصل على محمد وآل محمد واغفره لي يا خير الغافرين. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم الرحمن الرحيم، بديع السماوات والأرض، من جميع ظلمي وجرمي وإسرافي على نفسي وأتوب إليه. أستغفر الله ربي من كل ذنب أذنبته عمدا أو خطأ سرا أو علانية وأتوب إليه.
من الذنب الذي أعلم ومن الذنب الذي لا أعلم إنك أنت علام الغيوب إنك أنت علام الغيوب وستار الغيوب وغفار الذنوب ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا اللهم إني أستغفرك لكل ذنب قوي بدني عليه بعافيتك أو نالته قدرتي بفضل نعمتك أو بسطت إليه يدي بتوسعة رزقك أو احتجبت فيه من الناس بسترك أو اتكلت فيه عند خوفي منه على أناتك ووثقت من سطوتك علي فيه بحلمك وعولت فيه على كرم عفوك فصل على محمد وآله واغفره لي يا خير الغافرين اللهم واستغفرك لكل ذنب يدعو إلى عظمك أو يدني من سخطك أو يميل بي إلى ما نهيتني عنه أو ينآني عما دعوتني إليه فصل على محمد وآله واغفره لي يا خير الغافرين اللهم واستغفرك لكل ذنب يدعو إلى الغي ويضل عن الرشد ويقل الرزق ويمحو البركة ويخمل الذكر فصل على محمد وآل محمد واغفره لي يا خير الغافرين اللهم واستغفرك لكل ذنب يصرف عني رحمتك أو يحل بي نقمتك أو يحرمني كرامتك أو يزيل عني نعمتك فصل على محمد وآل محمد واغفره لي يا خير الغافرين اللهم واستغفرك لكل ذنب تبت إليك منه وأقدمت على فعله فاستحييت منك وأنا عليه رهبتك وأنا فيه ثم استقلتك منه وعدت إليه فصل على محمد وآل محمد واغفره لي يا خير الغافرين اللهم واستغفرك لكل ذنب لحقني بسبب نعمة أنعمت علي فقبيت بها على معصيتك وخالفت بها أمرك وقدمت بها على وعيدك فصل على محمد وآل محمد واغفره لي يا خير الغافرين
اللهم وأستغفرك لكل ذنب سبق في علمك أني فاعله بقدرتك التي قدرت بها على كل شيء. فصل على محمد وآل محمد واغفره لي يا خير الغافرين. اللهم وأستغفرك لكل ذنب حللت به عقدا شددته أو حرمت به نفسي خير وعدتني به. فصل على محمد وآل محمد واغفره لي يا خير الغافرين. اللهم وأستغفرك لكل ذنب دعتني الرخصة فحللته لنفسي وهو فيما عندك محرم. فصل على محمد وآل محمد واغفره لي يا خير الغافرين.